اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوس. الدرس السابع: الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواو الصغيرة. با فتحة ألف صغيرة با، يا فتحة ألف صغيرة يا، را فتحة ألف صغيرة را، ميم فتحة ألف صغيرة ما، لام فتحة ألف صغيرة لا، واو فتحة ألف صغيرة وا، نون فتحة ألف صغيرة نا، همزة فتحة ألف صغيرة آ، ها فتحة ألف صغيرة ها، عين فتحة ألف صغيرة عا، حا فتحة ألف صغيرة حا، غين فتحة ألف صغيرة غا، خا فتحة ألف صغيرة خا، تا فتحة ألف صغيرة تا، ثا فتحة ألف صغيرة ثا، جيم فتحة ألف صغيرة جا، دال فتحة ألف صغيرة دا، ذال فتحة ألف صغيرة ذا، زا فتحة ألف صغيرة زا، سين فتحة ألف صغيرة سا، شين فتحة ألف صغيرة شا، صاد فتحة ألف صغيرة صا، ضاد فتحة ألف صغيرة ضا، طا فتحة ألف صغيرة طا، ظا فتحة ألف صغيرة ظا، فا فتحة ألف صغيرة فا، قاف فتحة ألف صغيرة قا، كاف فتحة ألف صغيرة كا، همزة كسرة يا صغيرة إي، ها كسرة يا صغيرة هي، واو ضمة واو صغيرة وو، ها ضمة واو صغيرة هو، همزة ضمة واو صغيرة أو. اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصبح بصوتك